بسم الله الرحمن الرحيم اللهم آجرني من النار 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 اللهم
آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار اللهم آجرني من النار